دابا سالينا لا بارتي الاولى اللي كتهضر على شنو الشروط اللي خصهم يكونوا فيك باش تقدر تدفع للجامعه هنايا وتقرا. اي بيان سور ما غاديش تقرا فابور كيف ما الا تفرجتوا في الفيديو اللي درت من قبل. هادو بالنسبه للناس اللي عارفين باللي الجامعه راه خصك تخلص باش تقرا فيها، يعني الناس اللي مستعدين انهم يخلصوا باش يقراو في الجامعه ولكن ما عرفوش المراحل اللي خاصهم يديروها باش يقدروا يدفعوا لهنا، يدفعوا للجامعه ويتقبلوا فيها. ندوزو دابا للدوزيام بارتي اللي الا تحققوا فيك جميع الشروط اللي ذكرنا وبغيتي تدفع الدوسي ديالك باش انك تقيد في الجامعه، شنو خاصك تدفع، شنو هما الوراق اللي خاصك توجد. كاينين بزاف ديال الاختلافات تقريبا ما بين جامعه وجامعه. كاينه جامعه كتطلب واحد الورقه معينه وجامعه اخرى ما كتطلبهاش. داكشي باش قلت لكم في الاول خصكم ديروا الليست، كل جامعه تشوفوا requirements يعني الحوايج اللي كتطلب باش انكم تقدروا تسجلوا فيها. بالنسبه للتسجيل في الجامعه، انا خديت جامعه سول الوطنيه كاكزامبل. اولا كاينين جوج ديال المراحل. المرحله الاولى اونلاين ابليكيشن يعني كتسجل اونلاين، والمرحله الثانيه هي كتصيفط لي دوكيومون ديالك باغ بوست. قبل ما نشرح لكم هاد المراحل بجوج، اول حاجه امتى كيكون التسجيل اونلاين يعني في السيت، امتى كيكون على حسب كل جامعه امتى كدير الفتره ديال التسجيل اونلاين في السيت ديالها. اغلبيه لهذا العام 2020 بالنسبه لجامعه سول الوطنيه داروا التسجيل من مارس حتى لماي، يعني من شهر 3 حتى شهر 5. اول حاجه اونلاين ابليكيشن يعني نتسجل اونلاين. كتدخل السيت ديال الجامعه، كتدخل للبلاصه ديال admissions، تتلقى undergraduates، كتكليكي على undergraduates و كتشوف واش حاطين اونلاين inscription اونلاين ابليكيشن ديال داك السمستر. الا حاطينها راه كتدخل وكتعمرها. شنو هما الحوايج اللي كيخصك تعمر في هذا الاونلاين ابليكيشن؟ اونلاين ابليكيشن ماشي سهله حيتاش هي اول حاجه غادي دوك المعلومات اللي دخلتي غياخذوهم بعين الاعتبار، والى قبلوا لك داك الدوسي ديالك اللي انت عمرتيه اونلاين كدوز للمرحله الثانيه اللي هي كتصيفط لهم بيبرز. هاد الاونلاين ابليكيشن كيخصكم تعمروها كاملها يا اما باللغه الانجليزيه ولا باللغه الكوريه، كيقبلوها جوج لغات فقط، يعني خصك يا اما تعمرها بالانجليزيه ولا تعمرها بالكوريه. وخاصك تحترم الديدلاين، كيعطيوك مثلا من تاريخ A لتاريخ B. الا كملتيها في هذه الفتره راها كتقبل. الا ما كملتيش لانسكريبسيون في هذه الفتره يعني الا فتي لا دات B راك ما كتقبلش ليك ما كيتقبلش ليك لي زانفو اللي دخلتي بحال الا ما دخلتيهمش. شنو كيكون في هذا الاونلاين ابليكيشن؟ تيكون فيها اولا personal information يعني المعلومات الشخصيه ديالك، اسم ديالك، السن ديالك، اسم الاب الام، جميع المعلومات الشخصيه، الايميل، اي حاجه، اي معلومه شخصيه تقدر تجيك على بالك. شنو كيكون فيها عاوتاني؟ كيكون خاصك ضروري تكتب essays. كيعطيوك واحد لاسباس خاوي فيه مثلا 4000 حرف ولا 4000 كلمه، كيخصك تحترم هذاك العدد تاع الكلمات اللي عطاوك، وحيت هذاك لا زون خصك تكتب فيها شي حوايج. شنو هما هاد الحوايج اللي كتكتب فيهم؟ personal statement، كيطلبوا منك انك تكتب personal statement. بالنسبه للناس اللي ما عرفوش personal statements كتبوها ليا في الكومنتس. الا ما فهمتوش هاد القضيه تاع personal statement
هو وهاد القضيه اللي جايه من بعدها ندير لكم فيديو ونشرحها لكم فيها مزيان حيت خصها الوقت. عاد اون زون اخرى كيخصكم تكتبوا فيها ستادي بلان ديالكم، يعني البلان ديال الدراسه ديالكم، خطه دراسيه تكتبوها. من بعد ما كتكتبوا هاد الحوايج كتعمروهم وكتعمروا المعلومات اللي طالبين منكم، كتوصل لواحد البلاصه ديال لي بياس جوانت، يعني دي دوكيومون اللي كيخصك تاجوتيهم. شنو هما هاد الدوكيومون؟ recommendation letters at least على الاقل كيخص يكونوا عندك جوج، وكل وحده من عند شخص مختلف. شنو هما هاد recommendation letters؟ هاد الشيء كاع هاد الدوكيومون نقدر ندير عليهم فيديو اخر if you want، ما بغيتش الفيديو يجي طويل حيت غيجي ممل. يعني واحد ليله تخلي كيكتبوهم لكم لي بروفيسور ديالكم، تقدر حتى شي ناظر ولا حارس عام ولا هذا يقدر يكتبها لكم، مي الا كان بروفيسور يكون حسن، وكل وحده تكون من عند شخص مختلف، مينيموم 2. عاد كيخصكم اون فوتو ديالكم، ماشي سيلفي، فوتو بروفيسيونيل، حيت هي لا فوتو ديال لو دوسي ديالكم حتى هي كتدخلوها. ابري هادو الحوايج اللي كتدخلوا كتسكانيو كتدخلوا، كاينين دي حوايج كطابيوهم. دابا غادي ندوزو لواحد المرحله ديال دي دوكيومون اللي كيخصكم تسكانيوهم وتصيفطوهم حتى هما، كيعطيوكم البلاصه فين انك خصك تصيفطوهم، يعني البلاصه فين كتاجوتيوهم في ديك الاونلاين ابليكيشن. كيخصكم consular reference. داك الكونسولار ريفرنس هي الريكومنديشن ليترز، يعني كيخصكم هادوك تسكانيوهم اوريجينال، تسكانيوهم وكتحطوهم في الاونلاين ابليكيشن. proof of language يعني كيف ما قلنا داك السيرتيفيكا ديال اللغه، يا اما الكوريه ولا الانجليزيه، حتى هي لوريجين كتسكانيوها وكتحطوها. وكاع هاد لي بابيي اللي غادي نذكر دابا كيخصهم الا ما كانوش باللغه الانجليزيه ترجموا اللغه الانجليزيه، حيت كيف ما قلنا كلشي لو دوكيومون كيخصهم يكونوا باللغه الانجليزيه كيف ما قالوا، و يكون فيهم واحد الطابع انترناسيونال اللي سميتو ابوستيل. اكيد دار في المحكمه، كيدار في المقاطعات، ديبون. شنو كيخصكم تاني؟ السيرتيفيكا ديال الجراديويشن ديالكم اللي هي الباكالوريا، السكان ديال لوريجين ديال الباكالوريا، السكان ديالو حتى هو الا كان ابوستي will be better. وكيف ما كنعرفوا في المغرب عندنا الباكالوريا بالعربيه وبالفرنسي، ما كاينش بلونجلي، يعني it's really هاد البروسيدور هادي راه كتخسر فيها فريمون بزاف ديال الفلوس. official high school transcript، الغوليفي د نوت ديال الباك، داك لو غوليفي د نوت اللي كيعطيوك في الاخر مع الكرتونه، هذاك حتى هويا كتسكانيه كتصيفطو لهم. certificate of nationality يعني واحد السيرتيفيكا كتثبت الجنسيه ديالك، تقدر تكون باسبور، اغلبيه كيطلبوا الفوتوكوبي ديال يعني السكان ديال الباسبور ديالك، ديال ماماك، ديال باباك، باش كيعرفوا بلي راه باش كيتاكدوا من الجنسيه ديالك. واغلبيه كنعرفوا الباسبور كيكون مكتوب حتى باللغه الانجليزيه، يعني ما تحتاجش تترجمه. الا ما كانش عند لي بارون ديالك باسبور، لا كارت ديدونتيتي، البطاقه الوطنيه، ولكن انت خصك تترجمها وشحال تاع الحوايج كيف ما قلنا كلشي بلونجلي. standardized test score، الريزولتا ديال الباك، ديال التيست ديال الباك، الريزولتا ديال نقطه الباك. و سكان ديال الصفحه الاولى ديال الباسبور ديالك، هذه ضروره. سكان ديال الباسبور ديالك حتى هي كيطلبوها منك، كتسكانيها كتصيفطها. وفي الاخر ملي كتساليه كاع تعمر، عاد كاينين بزاف اونلاين ريجستريشن، كاينين فيها بزاف ديال لي باج، كيخصك دير كونط في داك السيت تاع اليونيفرسيتي، دير كونط فيه المود باس ديالك كلشي، كتبقى كتعمر باج وكدير لهم اونغيستري باش حتى الا
خرجتي وعاوتاني بغيتي ترجع، كتدخل لي زانفو ديالك وكيطلع لك لاباج ديالك فيها داكشي اللي عمرتي، تقدر تموديفي، تقدر كلشي. واخر ايتاب في الاونلاين انسكريبشن، اخر ايتاب هي you need to pay. online application ماشي فابور، حتى هي online application ماشي فابور، خاصك تخلص عليها. كتخلص بلا كارت بونكير، يعني ضروري تكون عندك كارت بونكير انترناسيونال. كتعمر دوك ملي كتسالي كتخلص شحال تقريبا $100، ما بين 100 حتى $200. بعض المرات تيكون قل هذوك ما نظنش، المهم بين 100 حتى $200، يعني 1000 درهم تقريبا، 1000 حتى 2000 درهم كتخلصها. ملي كتخلصها صافي الاونلاين ابليكيشن ديالك كدوز، كتصيفط لهم ديريكت، كتصيفط لهم كيوصلك ايميل. ملي كتصيفط له، ملي صافي كتسالي هاد لي بروسيدور، ما يمكنش ليك ترجع وتصحح المعلومات اللي دخلتي، ما كتبقاش عندك القابليه تاع انك دير الكوريكسيون ولا تصحح ولا تبدل شي معلومه. This is too much. من بعد ما كتسالي هاد الاونلاين ابليكيشن صافي كتمشي كترتاح، كتسنى امتى يخرجوا لي ريزولطا تاع البري سيلكشن، امتى كيخرجوا لي ريزولطا. ايوا كتبقى تسنى ملي كيخرجوا الريزولطا، كيحطوهم في السيت، كتدخل كتشوفي الا كاينه سميتك راك دزتي للمرحله المواليه. الا ما كاينش سميتك راك ما تقبلتيش، او الا ما تقبلتيش ما كيرجعوش ليك الفلوس ديال الاونلاين ابليكيشن. bear in mind. الا تقبلتي كيعطيوك تاني واحد لا ليست تاع الاوراق اللي خاصك تجمعهم وتصيفطهم لهم باغ بوست، تصيفطهم لهم. واغلبيه هاد الفتره كتكون قليله بزاف، كتصيفط لهم الوراق ديالك في لابوست في ديك الفتره اللي عطاوك. ما عرفتش بالضبط الوراق اللي كيطلبوا، ما لقيتهمش في لي سيت في هاد المرحله الثانيه، ولكن الوراق ديالك باش يتقبلوا كيخصهم يوصلوا الجامعه اللي صيفطتيها ليها قبل من الديدلاين. حتى هما كيعطيوك ديدلاين في ديك الفتره. ملي كيوصلوا قبل من الديدلاين كيفيريفيوهم، الا قبلوا لك الوراق ديالك راك تقدر تقيد في المدرسه. ما قبلوهمش ليك، ما كتطلعش سميتك في لا ليست، عاوتاني هزك الماء. كي انانسر ريزولتس، الا تقبلتي راه كتقيد نورمال، كيصيفطوا لك البابي ديال انك تقبلتي، وديك البابي اللي صيفطوا لك هي باش كتقدر تطلع الفيزا باش تمشي وتسجل وتعمر تكمل كاع دوك البروسيدور ديالك، وتقدر تبدا القرايه والله يسر. هذا كان هو الفيديو ديال اليوم. حاولت نجمع بزاف تاع انفورميشن اللي يقدروا يعاونوكم. بزاف ديال الناس بغاو يقراو هنا في كوريا ولكن ما كيعرفوش المراحل اللي خصهم يدوزوا منها باش يتواصلوا مع الجامعه، باش يدفعوا لي دوسي ديالهم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون استفدتوا منه واحد شويه، و الا بغيتوا تعرفوا شي حاجه اخرى خليوها ليا في الكومنتس، غادي نقلب عليها وغندير عليها فيديو وغادي نشاركها معكم. باي.